اهلا بيكم في حلقه جديده قويه جدا من قناه زد سبورت. النهارده الحلقه على اليوتيوب. النهارده الحلقه التاسعه من سلسله الدوري المصري. وقبل ما ابدا الحلقه دوس لايك واعمل متابعه لقناه زد سبورت. دوس الجرس عشان يوصلك كل جديد وقدر مجهودي عشان اوصل المعلومه لحضرتك. النهارده الحلقه تكون مختلفه، هنضيف اخبار نادي الزمالك واخبار النادي الاهلي واحصائيات ال 21 فريق اللي في الدوري، وهاديك انطباعات عن المباريات الجايه. طبعا احنا هنتكلم عليها بالتفصيل، بس المباراه الجايه مثلا الزمالك والمصري المتصدر والوصيف، الاهلي وانبي، النادي الاهلي الكبير وانبي النادي اللي بيزعج الاهلي في الفتره الاخيره. فالحلقه دي اوعدك انها تكون قويه جدا وفيها اخبار قويه جدا. اول حاجه هنبدا بعوده ارض اكتوبر للفارس الابيض نادي الزمالك. دي مفاجاه الحلقه، ان خلاص خلال ايام هيتم الاعلان رسميا عن عوده ارض اكتوبر ملكا لنادي الزمالك، ونادي الزمالك هيكمل فيها العمل. خلاص الحل كان من القيادات السياسيه. الحل ما كانش من إدارة نادي الزمالك، الحل كان من القيادات السياسية. تدخل وزير الداخلية، تدخل وزير الإسكان، الحاجات دي كلها. الوزراء كلهم مشكورهم جدا التدخل السريع، وقدروا يوصلوا لحل مع مجلس إدارة نادي الزمالك، دكتور حسام المندوه، كابتن حسين لبيب، اللي هم كانوا بيروحوا اجتماعات دايما. فحاجة كويسة جدا، الأرض بتعود تاني ملك نادي الزمالك. في خلال ايام ان شاء الله رسميا هيتم الاعلان ان الارض رجعت تاني. نيجي بقى لمدرب الاهلي الجديد اللي هو اورس فيشر او اورس فيشر، يا رب اكون منطق الاسم صح. ده مدرب درب يونيون برلين الالماني في الدوري الالماني 2021 2022 و2023، سنتين او 3 سنين في يونيون برلين. مدرب كبير، مدرب كورته كويسة، سويسري، هيساعد النادي الاهلي في الفترة الجاية. يعني هو كورته كويسة، برضو نفس الكلام ان هو بيحب البيلد اب الكلام ده كله، ولكن اكيد المدرب السويسري بالذات بيبقى مدرب ذكي، مدرب بيعرف يتأقلم بسرعة. فانا لو بحيي النادي الاهلي على الاختيار ده. برضو هيتم رسميا كمان، ممكن بعد مباراة انبي الاعلان يتم رسميا بقى على صفحة النادي الاهلي. مدرب كبير جدا. الانطباعات بقى دلوقتي، خدنا اخبار الزمالك اخبار الاهلي، دلوقتي الانطباعات المباريات. اول حاجه خلص توقف الدوري بتاعنا، وكمان يوم السبت والحد عندنا ماتشين مهمين جدا، الزمالك والمصري والاهلي الزمالك والمصري مباراه تبقى ممتعه جدا، تبقى قويه جدا. الزمالك اخر مباراه خسرها قدام وادي دجله، والمصري كسبان قرابه الاسماعيليه 4-0. المصري اقوى خط هجوم في البطوله. يانك فيريرا لسه الاداء مش احسن من كده، الاداء قصدي في احسن من كده بكتير. عندك لعيبه كويسه يا يانك يا فيريرا، لازم تستغل الماتش ده. الماتش انت لو تعثرت فيه مصر هيبدا يفرق. مصر السنه دي عبد الرحيم دغموم، عمر الساعي، منذر طمين، صلاح محسن، كوكبه من النجوم. مخلوف في نص الملعب، محمد مخلوف اللي هو رمانة الميزان بتاعت الفريق. بارم محمدي ومحمد هاشم اللي السنه دي متالقين، مش بيعملوا اخطاء زي السنه اللي فاتت. المباراة تبقى صعبة جدا وجميلة. مباراة الأهلي وإنبي برضو الأهلي راجع من تعثرات، مش تعثر اللي فات، الأهلي راجع من تعثرات كتير. خسارة من بيراميدز، تعادل، فوز واحد بس في 4 مباريات. الأهلي لسه فاضل مباراة عن الزمالك وعن المصري. فالأهلي لو كسب المباراة دي، يعني هي مش مباراة سهلة ولكن مش صعبة على النادي. إن شاء الله نتفرج على ماتشين ممتعين جدا. ودلوقتي أقولك الإحصائيات بتاعة فرق الدوري الممتاز ال21 سريعا، عشان الحلقة العاشرة إن شاء الله هتكون قوية جدا، هنتكلم فيها عن مباراة الزمالك والمصري، وهتكون بناء على الإحصائيات اللي أنا بديها لحضرتك دلوقتي. أول حاجة المتصدر النادي المصري معاه 11 نقطة، ليه 13 جون وعليه 4 تجوان. اتعادل ماتشين وكسب 3 ماتشات، لعب 5 ماتشات. فريق اللي ما خسرش ولا مباراة. نادي الزمالك لعب 5 مباريات، كسب 3، خسر، اتعادل 1، خسر 1. 10 نقط، 6 أهداف بس نادي الزمالك وعليه 3 أهداف.
الزمالك لعب 5 ماتشات خسارة واحدة. مودرن فيوتشر المركز التالت لعب 5 ماتشات، 3 فوز 1 تعادل 1 خسارة 10 نقط، ليه 8 تجوان، هجومه أقوى من خط الزمالك، دفاعه 6 جوان، لعب 5 ماتشات خسارة واحدة. بتروجيت 5 ماتشات فوزين 3 تعادلات 0 خسارة، فرقة كبيرة جدا، النقط 9، ليه 4 تجوان بس بتروجيت وعليه جونين، دفاعه أقوى من نادي الزمالك. بتروجيت مخسرش ولا مباراة لحد دلوقتي. بيراميدز 5 ماتشات، فوزين تعادلين خسارة 8 نقط 6 جوان، 4 اجوان دخلوا فيه. بيراميدز خسر مباراة. انبي اللي هيلاعب النادي الاهلي في المركز السادس لعب 5 ماتشات، فوزين تعادلين خسارة 8 نقط 4 جونين عليه خسارة واحدة. نبدأ طيب من تحت. فاركو مكسبش ولا مباراة، فاركو مكسبش ولا مباراة. قرابة الإسماعيلية برضه نفس الكلام، مكسبش ولا مباراة. مقاولين نفس الكلام، مكسبش ولا مباراة. الاتحاد كسب فوز واحد بس، الإسماعيلي فوز واحد بس. البنك الأهلي مكسبش ولا مباراة، ودي مفاجأة. البنك الأهلي الهجوم بتاعه هدف واحد بس، يعني حاجة. الإسماعيلي داخل فيه 5 تجوان. طلائع الجيش كسب فوز واحد بس، حرس حدود فوز واحد، الأهلي فوز واحد. فرق مباريات زي ما قلت. الجونة سبحان الله، الجونة ما خسرتش ولا مباراة. زد خسر مباراة وفرقة كويسة، وادي دجلة خسر ماتشين وفرقة كويسة جدا. سيراميكا خسرت أول مباراة بس اللي هي من نادي الزمالك، ماشية كويس جدا. النقط طيب بتاعت الفرق، نقول النقط بتاعت الفرق كلها. فاركو نقطة، قناة الإسماعيلية نقطة، مقاولين نقطة، الاتحاد السكندري 4، الإسماعيلي 4، البنك الأهلي 4، الطلائع 5، حرس 5، الأهلي 5، الجونة 6، سد 6، وادي دجلة 7، سيراميكا كليوباترا 7. نكمل بقى باقي الفرق. سموحة ما خسرتش ولا مباراة ب7 نقط. غزل المحلة يمكن من أفضل الفرق في الدوري المصري 7 نقط. انبي زي ما اتكلمنا عليه كده، اتكلمنا على الفرق كلها. أفضل 3 مديرين فنيين بالنسبة لي: ميلود حمدي، نبيل الكوكي، علاء عبد العال. أفضل 3 فرق في الدوري: مودرن سبورت، مصري، غزل المحلة. انتهت الحلقة، دوس لايك واعمل متابعة لقناة زد سبورت، واستنوا إن شاء الله الحلقة 10 تبقى قوية جدا. وسلام. اعمل اشتراك لقناة زد سبورت وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.